سلام، ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم جيت نشارككم عشايا. واش درت فيه؟ درت بطاطا في le four بال poulet. قلت وعلاش ما نشاركش حباباتي؟ صدقوني ساهل ماهل، في وقفه ديريه. جاوك الضياف، جات خدامه مسكينه من الخدمة. قبل ما نبداو نصلوا ونسلموا على حبيبي المصطفى عليه الصلاة والسلام. واش درت يا حبابي؟ حكمت بطاطا، تحبوها صغيرة تحبوها كبيرة كيما حبيتو. bien sûr قشرتها وغسلتها مليح. من بعد شوفوا كيفاش راني نقطعها. انا حبيت زعما نقطعها بهذاك المنشار اللي يخلي cicatrice في البطاطا، وكل وحده تقطع كيما حبت. ها هي ليك قطعت كاع هذيك البطاطا. enfin انا درت يعني حبيبات، mais انا درت ما نكذبش عليكم، درت العشاء والفطور تاع غدوه. بصح اللي تحب دير واش حبت، تقدس العشاء كيما حبيتو. احكم تاني حب نص حبه بصل كبيرة وقطعتها هكذا بالطول. هاد البصل رايح يعطي بنه هايلة في البطاطا، كيما نقولوا حنا راح يزيد لها البنه. قطعوها هكذا بالطول، يعني شوفوا حبيبه صغيرة، انا كانت كبيرة كشغل عذبتني شوية في التقطاع، parce que لازم نديروهم هكذايا كيما راكم تشوفوا. خلطت هذاك البصل مع البطاطا، ومن بعد واش درت؟ جبت درت la marinade نتاع الدجاج، درت فيها un pot تاع ال yaourt، yaourt naturel بنات. يعني هو اللي ما عندهاش ما ديرش، بصح كي اللي ديرو يعني راح يزيد لها بنه في الدجاج. ودرت 3 سنات تاع الثوم. البنات جربوها، صدقوني رايحة تعجبكم. فيها العكري، سكنجبير، توابل تاع الدجاج، الملح، درت la moutarde، درت الطوماطيش تاع الباطا، ودرت لها زيت الزيتون. واللي ما يحبش زيت الزيتون يعني يبدلو بالزيت normal. راني درت فيها يعني كيما نقولوا شوية تاع الخل باش هذاك الدجاج يجينا فيه البنه، شغل الدجاج يعاون، الخل يعاون يطري لنا الدجاج. من بعد جبت هذاك الدجاج وحطيته في هذيك la marinade. انا تعرفوني نخدم بيدي، مانيش مصحاب les gants، بصح اللي تحب دير بالفرشيطه دير كيما حبت. انا لازم ندخل هذيك la marinade في هذاك الدجاج، يعني de préférence وكان ديروه الصباح وطيبوه العشيه، ولا على الاقل تخلوه واحد الساعة ولا ساعتين. انا كي كنت مقلقة درتو كيما راكم تشوفوا، من بعد حطيته في le plat directement. ها هو ليك، نحيوه حطوه في، ما تحطوش في ال plat، يعني حطوه وحده. من بعد جيبوا هذيك البطاطا والبصل وديروا لها هذيك la marinade اللي قعدت. راكو شفتوني ما ملحتها ما درت لها حتى épices، les épices كامل راهي في la marinade. ونخلطوها مليح كي شغل نشربوا هذيك البطاطا في هذيك la marinade. هذيك la marinade صدقوني رايحة تعطي بنه هايلة بالبزاف للبطاطا. راكو تشوفوا كيفاش راني نخلطها، لازم كاع تشرب هذيك البطاطا. اخزروا ها هي ليك، راكو تشوفوا كيف شربت. من بعد واش ندير؟ نجيب le plat نتاع ال four ونفرغ فيها هذيك البطاطا. ها هي ليك اخزي، ومن بعد نستفوها مليح في le plateau تاعها. ان شاء الله تجربوها، صدقوني راكم رايحين تستبنوا هاد le plat كانه ساهل ماهل. قلت لكم في وقفه ديريها، حطيها في le four طيب وانت راكي تكملي في شغلك ولا راهم عندك ضياف. المهم ديري 5 دقائق حطيه في le four، هذا ما يشدلكش، يشدلك واحد الساعة غير ربع وهو طاب الدجاج بالخف يطيب والبطاطا ما قال نهضوا عليها. يا اخي البنات هاي ليك، نجيب هذاك الدجاج نستفو من الفوق. كيما كل يوم نقول لكم مرحبا بضيافنا جدد ونقول لهم الدار داركم، وان شاء الله يعني القناة تاعنا تصيبوا فيها واش راكم يعني تحوسوا. وحبابي والزينات اللي معايا نقول لهم ربي يخليكم والله يحقق لكم كاع واش راكم تتمناو. ما تنساونيش يا البنات في les j'aime و les partages، الله يفرجها عليكم. ندير شوية ما في هذاك le bol اللي كان فيه la marinade ونفرغو فوق هذيك البطاطا كي شغل باه ما تجيناش نشفه. من بعد جبت papier cuisson شمختو وراكو تشوفوا راني نغطي فيه. وحبيت نجاوب الاخت اللي قالت لي حافظي على روحك راه باين عندك صحتك. نقول لك يا بنتي الله يهديك، قولي ما شاء الله، كنت عارفي العيال يعني فيه يعلم بي يا ربي. وشنو انا نحب نوري لبنياتي كاع واش راني نطيب، وما كنت جات على الصحة والله ما نوضو من بلايصنا، بصح الله غالب الواحد اللي قلبه حار. هذا هو، غطيته بالالومنيوم. ودرتو في الكوشة. قلت لكم ساعة غير ربع. هاوليك من بعد نثقب هذاك الالومنيوم كامل باش تدخل، يعني يتنفس هذيك البطاطا ويدخلها الهواء السخون. نديرها في الكوشة ساعة غير ربع. من بعد في الكوشة شوفوا نحيت لها الالومنيوم هاي ليك، ومن بعد نحيت ال papier cuisson وخليته دار، يعني داه هذيك التحميره الدجاج، يعني كي الدجاج كي البطاطا. ها هوليك شوفوا كيف هو راهو حمر، بصح انا زدت خليته يعني تقراطينا الداخل في ال four. شوفوا كيفاه جا، صدقوني جا بنين، جا شباب، عنده واحد الريحة ما نقول لكمش. جربوها والله العظيم ما راكم رايحين تندموا عليها. شوفوا يعني في عوض نديروا شطيطحه بطاطا نديروها البطاطا في ال four بالدجاج، ولا ما عندكش ديريها وخلاص. خليت لكم غير الصحة والراحة. سلام.